بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. منه القال باسم الدين باقونا الحرامية، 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 منه القال باسم الدين باقونا الحرامية. باسم الدين كلها صاحت الشباب باقونا وماكو جواب. ليش هاي الصرخة طلعت من شعبنا هي انطلقت؟ ايش عجب هذا السكوت؟ بس وعد والشعب يموت. من طلع ذاك المعمم، من طلع ذاك المعمم، من طلع ذاك المعمم، والفساد يظل يطمطم. حاسب الشعب والفساد يطمطمها، وهاي العادة كلها تقول لا معلية ومن افكارها علمانية. شنو نغير هذه الحالة وشعبنا تغيرهم بافعاله؟ من مسلم راضي اسلام الملحد غيرهم احواله. ايش نخلى العمامة؟ ايش نخلى العمامة تتوجه نحو السياسة؟ كيف تدرك دينك هو وللاسف اصبح لهوه. منه القال باسم الدين باقونا، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين باقونا الحرامية، منه القال باسم الدين، منه القال باسم الدين باقونا، اي منه القال باسم الدين باقونا. من السلة من مناصب وللشعب اول من حارب، وين كل الفقاهه طلعت كلها كالفقاعه. من هو وصل المسؤول للكرسي وبلاويه، صوت شعبي كله صاح باقونا الحرامية. باسم الدين وباسم المذهب خلونا، باسم الدين وباسم المذهب لو ظالم انا عليا. اي روح اعرف دينك، روح اعرف دين الساسه، جابك على السياسة. اي وعي شعبك قبل ضربك، وعي شعبك قبل ضربك، ايش بيك انت وانت قلبك؟ صير للمظلوم سلوى وللشباب الناس قدوة، وين اخلاقك والعدالة والشعب دمرته حاله؟ اي وين اخلاقك والعدالة والشعب دمرته حاله؟ صير قدوة بالتوى ونفسك لازم تراجع، ونفسك لازم تراجع. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. منه القال باسم الدين، منه القال باسم الدين، منه القال باسم الدين باقونا الحرامية، منه القال باسم الدين باقونا، منه القال باسم الدين، منه القال باسم الدين باقونا الحرام. وين جهدك وين التقوى؟ والله صرتوا عندنا بلوى، لا ايثار ولا تحصيل للشباب المتبيعين. كيف تنظر للمجتمع اي وتلم شاملنا وينجمع؟ اي الفتن وانحرافات الحاد ومخدرات، الفتن وانحرافات الحاد ومخدرات. من شغلين انتم بانفسكم، اي من شغلين انتم بانفسكم، ضيم الوعد لا ما يهمكم. عوائل الشهداء انتوهم لو بس اغواء، لا معين ولا نصير، لا معين ولا نصير. بعد كل ذاك النفير، بعد كل ذاك النفير، ضحى روحه وداس جروحه وما صرتوا عياله المذبوحه. اي العالم شنو تقدموا له؟ اي راتب رايد، راتب رايد، راتب رايد، راتب رايد، يلا طوله، راتب رايد يلا طوله. العطل، العطل شنو تقدموا له؟ راتب رايد يلا طوله. الظاهر ابن القدونه وابن التكساس يفرونه. اي. الظاهر ابني يقتلونه وبلا بتكتاز يفرونه. اي منهم حرامية منه القال، اي منه القال باسم الدين الحرامية، منه القال باسم الدين باقونا الحرام، اي منه القال باسم الدين باقونا، اي منه القال. شحتة هجة شحتة مرمر بين الساس المنمر، لو يلحق لو يشتق روحه وحبل ابن الصاير مرجوحة. ابن المسؤول يتعلم يرفس بابني يهجج روحه، الكل نافر من الدين باقونا باسم الطيبين. وين الامر بالمعروف باسم الدين الطيب وتحوف؟ وين الامر بالمعروف باسم الدين الطيب وتحوف؟ ابناء السياسيين ابناء المعممين كلهم لا ما مشمولين، كلهم لا ما مشمولين. اي ما شفنا منهم متهجر لو بايع علاقة ويفتر، اي ما شفنا منهم متهجر لو بايع علاقة ويفتر، لا شفنا منهم يرشد لا سمعنا منهم مستشهد. بس علينا الطبق الدين لو سلع احنا ومبيوعين، جيش وشرطه مثلي يحمون الوطن غالين. اي جيش وشرطه مثليين يحمون الوطن غالين. منه القال باقونا، منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين باقونا الحرامية، منه القال، منه القال باسم الدين باقونا، منه القال باسم الدين. شعب الحالات مر بيها، شعب الحالات مر بيها، ما حد لا يقدر يمحيها، من العوز ومن الضيق يا وقت الناس الثانيين. لا غذاء ولا دواء بس تلوث الاجواء، قلنا خلصنا من الطاغية دخلتونا بطاعفيه، قلنا خلصنا من الطاغية، قلنا خلصنا من الطاغية دخلتونا بطائفيه. وداعش داعش دمر هاي البيئة يقتل يذبح على الهوية، داعش يمر داعش دمر هاي الحالة يقتل يذبح على الهوية، وانتو وياهم ما قصر كملتوه الناقص فيه، كملتوه الناقص فيه. ياهم جهله ياهم بيله يصرخ يحكي لاش علي، انصح ارشد انا الناس تكفيني هذا الاحساس، اسئلة رايد لها جواب لا تسال بوجه الباب، اسئلة رايد لها جواب لا تسال بوجه الباب، لا انزل وصلك تحسين تصلاح المهدي متاني، تصلاح المهدي متاني. منه القال باقونا، منه القال باسم الدين باقونا، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين. باسم الدين كلها صاحت الشباب باقونا وماكو جواب. ليش هاي الصرخة طلعت من شعبنا هي طلعت، ايش عجب هذا السكوت بس وعود والشعب يموت. من طلع ذاك المعمم والفساد ظل يطمطم، يحاسب الشعب والفساد يضمضمها وهاي العادة هي كلها تقول لا معلية وابني افكاره علمانية. شنو الغير هذه الحالة؟ شنو الغير هذه الحالة وشعبي تغيرت بالافكاره؟ شنو الغير هذه الحالة وشعبي تغيرهم بافعاله، من مسلم راضي الاسلام الملحد غيرهم احواله، للملحد غير احواله. ايش الخلى العمامة تتوجه نحو السياسة؟ كيف تترك دينك هو وللاسف اصبح دواء. منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، يا منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين، اي منه القال باسم الدين.